السلام عليكم، مساء الخير عليكم، toujours فيون معكم. انا 21 مارس 2026، اليوم رانا السبت، باش نوريكم بلي السلعة هذه كاع disponible دوكا عندنا. هاي 4 تاع العشيه، هذا وين خرجت سلعه جديدة ثاني. او toujours عندنا 5 موديل تاع مرقاز، كاين les noisettes، les côtelettes d'agneau، كاين les tranches d'entrecôte، وعندنا les gigots d'agneau ثاني. هاي السلعة هذه كاع كاينه دوكا في الحانوت. هاي 4 تاع العشيه، السلعة هذه كاع عندنا. هادو c'est des entrecôtes ثاني، الله يبارك، طريين زبده. هادو c'est des tranches d'entrecôte بصح coupées en tranches. هادو des entrecôtes ficelées، كاين filet de veau، كاين بوزلوف غنمي، وكاين les pieds de veau. ورانا خدامين ان شاء الله حتى ل 8 تاع الليل. هاي السلعة هذه كاع disponible ومرحبا بكم.